وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب إمامنا بالحق عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب الحياء وناشر القرآن الشهيد المظلوم حين تلاوة الفرقان عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب السيف والقضاء وناشر العلم والهدى أسد الله الغالب إمامنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى السيدين السندين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله